اتجاه ده بجاي مولي كمان. ارجع ورا، ارجع ورا، اسمع كلام الناس، ارجع ورا. ادوم مويه مويه مويه، الجماعه دول ادوم مويه. ها؟ وين يا مدير؟ خبر شنو؟ تمام؟ هاي جندل. تمام والله. خير. الحمد لله والله. بيناتهم الشارع بين دار النعيم وفيليب، ده الشارع الرئيسي وده الشارع الرئيسي. هاي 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 احترموا الجماعه ديل بعد كده، خلاص ما تكر، خلاص خلاص يلا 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 خلاص. ده شنو ده؟ في غاز اتفجر، غاز مش؟ ده غاز ولا قنبله؟ انا انبوبه غاز صح؟ يا عبد الرحمن.